والصلاة والسلام على أشرف المجاهدين وخير الخلق أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. أما بعد، حضرة رئيس الحفلة والإخوة في الله والمستمعون الحضور، يحلو لي ويسعدني أن أتحدث إليكم اليوم عن مكانة القوة المؤمن في الدين الإسلامي في ضوء توجيه النبي الكريم وبتقديم الحديث الشريف في هذا الموضوع الهام. فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. وفي كل خير احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله ما شاء فعل، فإن لو تخطب عمل الشيطان. لا شك أن في هذا الحديث النبي الشريف الدين الإسلام إلى القوة وإلى الأخذ بالأسباب العزة والنصر، فالإسلام دين القوة ودين الكرامة لا يرضى بحال من الأحوال أن يكون أتباعه من ضعف وهوان أو ذلة واصطغانة، لأن المؤمن عزيز ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين، ولكن المنافقين لا يعلمون. فلا يجتمع إيمان وهوان كما لا يجتمع النور مع الظلام، إما النصر والسعادة وإما الفوز بالشهادة. ولهذا فقد دعا الإسلام إلى القوة في كثير من آيات الذكر الحكيم: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. ضرب رسول الإنسان محمد صلى الله عليه وسلم يقول: أروع الأمثلة في الشجاعة والقوة ودين العزة والكرامة لا يرضى. فكان صلى الله عليه وسلم يقول: هو راكب على بغلته يختلط صفوف الأعداء وهو يقول: أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب. أكتفي بهذا. وبعد